Hi حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ المهم غتبقاو تسمعوا في حيت راكم عارفين راه الصهودات هذا النهار هذا ولا البارح ولو البارح. يا ربي ترحمنا، يا ربي ترحمنا، راه ما بقيتش كنعس. راه الا ما نعست دابا الفرفاره حدا راسي والله ما كنعس. شوفوا دابا نوريكم، ندور لكم الكاميرا تشوفوا الفرفاره كيفاش حاطاها وكيفاش انا جالسة دابا. شوفوا لي الفرفاره كيفاش كتبقى، راه بحال هكا يوميا يوميا بحال هكا. يا ربي ترحمنا يا سيدي ربي. راه انا الا ما حطيتش حدايا فرفارتي هاد الايام راه ما كنعسش، ما كيجيني نعاس، ما كندوقو ما حتى شي حاجه، صافي كنبقى بحال هكا. ايوا خوتي، كيف ما قلت لكم لقيتوني اليوم غادي نخرج واحد الخرجه اللي بغيت نبارطاجيها معاكم. شنو هي؟ هي عندي shooting shooting shooting. تخيلوا هاد ال shooting شحال انا باغا نديرو، شحال انا يا عقلي كيفكر في داك ال shooting باغا نديرو. علاش عاجبني مشهياه؟ بحكم انني كاملين كتعرفوني انا بلديه من الاخر، انا بلديه كنموت على اي حاجة بلديه. داكشي علاش تعرفوا ال shooting شنو هو. دابا يا لقيتوني غادي نلبس حوايجي ونهز شنو خاصني وغادي نمشي. ولكن قبل كل شيء بغيت نبارطاجي معكم، عاد وصلتني دابا واحد la commande ديالي. شوفوا باقا حاطاها حدايا، وصلني معاها مليحة حتى هي. هذه جائزة للاكل ولا لا؟ غير جائزه. المهم اول حاجة وصلني هاد vitamine B12، هذا طلبته انايا. وخوتي بغيت نسولكم واش كيبان لكم فيا الغدة الدرقيه؟ حيت شحال من واحد فيما كنكون هكا كنهضر تقول لي اكرام باينة في الحلقة ديالك انك فيك الغدة الدرقيه. والله اعلم، عرفتي دخلوا لي الشك في راسي، الشك اللي في العكلي في كل شيء. ما نعاودش لكم دابا راسي راه كيدوخ. ولكن باش قريت عليها قالوا لي زعما كاين les vitamines اللي زعما سولت على ان les vitamines اللي خاصيني وهذه، لقيت vitamine B، هاد vitamine B12، وخاصني هاد الزنك. داكشي اللي قالوه لي هو اللي خديته. خاصني الزنك وخاصني هاد ال vitamine D3، ها هو D3 plus، حتى هو قالوا لي خاصك هذا. déjà كنشربو، ولكن les compléments اللي زدتهم هما هاد الجوج هادو باش سمعت حتى الزنك خاصني وهاد فيتامين غنموت، vitamine B12 باش قالوا لي هو خاصك، هو خديته وصافي. هذا déjà كنشربو، هاد ال minceur هذا تينقص لك الشهيه، ما كيخليكش تبقاي اختي تاكلي تاكلي بلا قياس، تاكلي وما تشبعي. لا، هذا بالعكس اختي، تشربيه غتاكلي شوية غتشبعي، تقولي صافي شبعت. المهم هادو اكيد غنشاركهم معكم باش نكون كنبغي نشربهم. وكيف ما كنقول لكم شجعوني. ناري شحال كنموت على les vitamines اللي تيكونوا بحال هكا، تيكونوا هكا حبات بحال هكا، ما تيكونوش كبسولات. واو واو واو، انا كنحبكم. هذا كيتشرب جوج المرات في النهار، par jour. هذا جوج المرات في النهار. نشوف الاخرين وتسداي اويلاي. اخليكم فيديو بحال هكا، ما نبقاش كاع نمونطي، انا نولي نخلي داكشي spontané. هاو مالولو هاو مالولو ثم بكيت انا هاو مالولو. شوفوا الاغاني ما كنعرفش نغنيهم. راه شوفوا حتى هذا، اوه انا حبيت في الساعه، حبيت. هادو déjà كبسولات، هادو شاركتهم معاكم ما مرة ما جوج. هادو كبسولات هما شوفهم غزيين ديال البنات، شوفوا ما كيصلحوش الرجالات، كيصلحوا البنات حيت فيهم اللون ال rose. نضحك معاكم صافي. وهذا complément زعما كبسوله. ايوا والجديد اختي اللي مخرجه هاد la gamme ديال باك فورماكس هو هذا. هذا كيصلح للناس اللي عندهم les taches. بالنسبة للناس اللي عندهم les taches في الذات ديالهم، هذا كيداويك اختي داخليا، حيت كاين اللي تيكونوا les taches خارجين عندهم من الذات ديالهم من الداخل، فهمتوا؟ كيكونوا مكثرين من السكر، تيكونوا شحال من حاجه، تكونوا شحال من حاجة كتكون كتخرج لك من ذاتك من الداخل. هذا اختي علاج داخلي. déjà كنشارك معكم العلاج الخارجي، هذا علاج داخلي. تخيلوا يلاه نحلو نبارطاجيه معاكم. كبسولات هكا، شوفوا انا راه ما كيعجبونيش هاد les capsules اللي تيكونوا هكا زعما بهاد الغلاف هذا، حيت كنحيدهم. هذا خصني تا هو نسول عليه الطبيب واش نقدر نحيد. نشرب زعما داكشي اللي الوسط ونلوح داك الكبسوله واش يصلح، حيت راه ما يمكنش، راه معدتي راه تبدا تحرقني. ايوا نخليكم دابا، نمشي اختي نجمع حويجاتي ونلبس، زعما نبدل حويجاتي ونديكم معايا فين غادا. يلا معايا، زيدوا تعيشوا معايا اليوم الاجواء الجميلة الواعره. المهم داكشي ديال داكشي، يلا معايا. المهم بنات شوفوا، لبست غير هكا، لبست sport حيت اكيد غنمشي نبدل. شكيكارتي فيها كل ما يخصني هزيتو. ايوا صافي. المهم كل مرة يبان لكم الصوت في شكل، حيت اكثرية ديت المايك باش نبقى نخدم لكم بالمايك باش ما تسمعوش صوت الازعاج. ايوا يلاه معايا اختي، تعيشوا معايا هذا النهار. ناري انا متشوقه، انا في هذا النهار هذا متشوقة نعيشو، حيت شحال وانا باغا ندير هادشي. كنقادو. كتقادو، مصورة فاطمة الزهراء. تحضيرات. نعم. تحضيرات. التحضيرات في حدا الطيافه. ديالاش؟ ديال شوية. كنت كتغوت، واش قلت لها ما تقدرش تجلس تما تما ساعتين، قالت لك كنت مساليه سبقيها. هي راه داكشي، انا عند سفيان ما صور يوصل باش نمشيو معاه ولا نمشيو في inDriver، المهم على حسب. قالت لك دابا. يلا صافي واخا. حتى النقره، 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 عمري لبستها. كنسمع فاطمة الزهراء، كنسحب. صحابك انت نمشيو نلبسو اخر دابا خاتم النقره. صافي بركه، شحال هادي داكشي القديم كانوا لا. كيلبسوه. كلشي على هاد البواطه عجباتني. اه بواطه هي قديمه، ها نتوما ماشي قديمه. ايوا اختي فاطمة الزهراء. ايوا يا اختي. هاي اميمه، انا اميمة ماتي ماتي، انا اميمة ماتي ماتي، ها. الليمونه اختي، وهذا الليموني. انت كلشي في الليموني، اه. حنا جوج خواتات، زوج فيها. تسناو تسناو هاد العشية كي غدوز. غتكون ناضيه. ايوا اخيرا وصلنا. شوف لي شوف لي داك الشيء كي داير. اميمة ويلي ويلي. ايوا هانتوما وصلنا. ويلي راه يلا باغا نقول لك ماشي ماتي داك الشيء اختي، يكون جلسوا في بلاصتهم. شوفوا فاطمة الزهراء دارت كراينيت. صافي فاطمة الزهراء انت اللي بنتي بلديه 100%. شوفوا اختي، شوفوا شوفوا ليا. الشيطه ماما مسكينه. هادشي. آه. وصوت الريح، وصوت الريح، عاد عرفت راسي. اش والده، اش والده. جوزوسية. شوفوا لي العروسة جايه، شوفوا لي العروسة جاية والنقافه. شوفوا شوفوا شوفوا. حيدها زياد. بالنسبة للعريس راه فينا هو داك الشيء، راه تقاليد ما نعاودش لكم اللي دايرين. غادي نبقى نخرجوا لي على راسي هذا. جوج، voilà. رسول الله إلى جا سيدنا محمد، الله معاه علي. بيعوها لك ويصيفطوها لك في كار. بلاتي بلاتي، نعاود اغنيه. ها اغنيه، بلاتي بلاتي. كله يتحير ولا بلاش؟ انت ما تيركب فيه. شوف، حيت انا عارفه الا كان ورايا غيتحكم فيه، فهمتوا؟ يدوروا الا كان جاي خاص. لا. واش دابا غنصيفطوا ليه؟ دوروا عنده، ديروا ليه، واخا راه تعيش في جنب. عجبوني الافكار ديالك الصراحه. واي تيجي من هي تيجي جاية. يلا يلا. بقات في ديك البلاصه. ولكن راه خصكم تشوفوا فيه، ماشي فيه. غير بداو، غير بداو. زرا باش كتقلب الاغنيه، قالت لك انا نغني. رسول الله إلى الجيلة جا سيدنا محمد، الله معاه الزين علي. خويا وليدو الخيالة، خويا وليدو الخيالة، خويا وليدو الخيالة، خويا وليدو الخيالة، الخيالة. برافو، سير مزيان. الله. سيد رجال داها، سيد رجال داها، سيد رجال داها. عليك يطيح حندا. ساهلة طوموبيل جديدة. الامانه يا العريس. الله في الامان. حنا كنكملوا اغنيه. ربي يحضيها، ربي يحضيها. هلا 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 هلا. يا والله لا نشطين، الله لا نشطين، الله لا نشطين. باجي بص. عاوتاني واش كنت غنقول؟ احسن برزاف برزتي. ايوا. انا ما كاينش فرنسا. شفتي هنا فاطمه. تنهضروا تنهضروا. يلا البنات، يلا. يلا طب. يلا صافي، سير سارين سارين، يلا. الحنة البيضاء والحنة بريال. والحني والبيضاء والحني بريال. والحنية البيضاء والحنة بريال. وحني السمراء والحني بريال. والحنية السمراء والحنة بريال. وحني وميمة والحني بريال. والحنية ويمة والحنة بريال. وحني البيضاء والحني بريال. قالت لها هادشي ما كانش في ذاك العصر. يلا كملوا كملوا. يلا كملي. يلا كملوا كملوا. يلا كملي يا غير على فاطمه. ذاك الريتم النيت. علاش كتحبسوا علاش؟ والله الا قبيلة كنتو أميمة زوينين. زعما كنتي قبيلة كنتو زوينين. مرات وجه باها راه قالتها لكم. اش هادشي؟ ما علمتيهمش، ما علمتيهمش. دايرين. أميمة انت اللي كديري هادشي. اقسم بالله كملوا كملوا. بلاتي. باش يبان لها انسان اللي حط. اللي غيحط لنا. هادي على العروسة. وهادي وهادي خاطر خديجة. صورها كتجبد فلوس. علاش كان نقاسه. ايوا يا البنات قولوا لي كيفاش جاكم اختي، كي جاكم زعما هذا النهار هذا كيفاش داز، كيبان ليكم اختي؟ الصراحة كان واحد ال shooting اللي واعر، ضحكنا فيه، نشطنا فيه، حاولت انني ما نزيد حتى شي اضافات، نخلي الصوت كيف ما حنايا، كيف ما كنضحكوا، كيف ما ناشطين، كيف ما خالقينها. وصراحة دازت عشية واعرة، وشكرا للنكافه زارا اختي هي اللي اقترحت علينا هذا الاقتراح ومشينا درناه. ايوا صافي، المهم تسناو اختي عاوتاني الفيديو الجاي، ولكن شجعوني، راه ما كتشجعونيش، او ما كتشجعونيش، ما كنشوفكمش في التعاليق اختي باش نبقى نصور لكم، ما كنشوفكمش، خلوني نشوفكم باش نبقى نصور. المهم نخليكم، وما تنساوش لي اختي كومونتيرات زوينين و les likes، واللي باقي ما دارش abonner يدير abonner، ومرحبا بكم.